السلام عليكم ليكيب، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس. بون فيديو جديده اليوم. سي جوست كيفاش نبروغراميو اردوينو بليديتور دو تكست فيزيوال ستوديو كود. دونك لي بروغراميو يعرفوه كامل، سان ايديتور دو تكست او مستعمل بزاف هاد الايامات. دونك باش تيليشارجيوه تكتبوا فيزيوال ستوديو كود في جوجل، فيزيوال ستوديو كود داونلود، تخرج لكم هاد لاباج تيليشارجيها إليك منها pour ويندوز، لينكس ولا ماك. فوالا، مور ما تيليشارجيوه ونفتحوه ونشوفو كيفاش نستعملو الاردوينو فيزيوال ستوديو كود. دونك فوالا، كي تفتح فيزيوال ستوديو كود يجيك هكدايا. واش نديرو باش نتيليشارجيو الاردوينو فيزيوال ستوديو كود؟ نجو هنايا الاكستنشنز. فوالا، دونك في لابار دو ريشيرش هنا نكتب اردوينو، حيخرجوا لي بزاف. بون خيروا، لازم تخيروا هادية اللي دايرتها مايكروسوفت، نورمالمون تجيكم هي الاولى فيك فيها بزاف لي تيليشارجمون، فيها 715,000. تجو هنايا ديروا انستال. بون انا عندي ديزانستالي هنا باسكو انستاليتها ديجا. نتوما هنا تجيكم انستاليوها هنايا. فوالا، دونك تحب اللي يحب يزيد يقرا هنا كاين دي زانفورماسيون اوتيل. فوالا، ومن بعد مور ما نتيليشارجيوها نجو لهاد الروضة هادي، نديرو extension setting و نديرو كالكو كونفيغوراسيون. بون هام ليك راني دايرهم. هنا عندك arduino.exe، هنا تخير البود ريت بار ديفو، انا خير 115200. هنايا فيربوز هادو قاع ديكوشي، وهنا تمدلو الباث تاع الاردوينو انك منستاليه. دونك اذا منستاليه في الدي، دونك مدلو الدي. واه بالك وتغلطو، هنا دي لازم باش يروح يريكيبيري لي فيشي. فوالا، مور ما تكونفيغوريو تغلقو هادية، نروحو نفتحو ان نوفو دوسيي اللي نحطو فيه البروجي اردوينو تاعنا. نديرها باغ اكزومبل في البيرو، نوفو دوسيي نسميه باغ اكزومبل بروجيكت، نسيليكسيونيه. فوالا، فتحت الدوسي. دونك هذا هو الدوسي سميتو بروجيكت. نجي هنا نكري الفيشي اللي راح نكتب فيه البروغرام تاعي، نزيد نسميه بروجيكت تاني ونمدلو ليكستنسيون بوان انو باش يعرف بليك تاع الاردوينو. فوالا، ندير اوكي. فوالا، ديجا لازم هنا نبداو نقولولو ديجا واش من كارت راح نخدمو بها. دونك تقدروا تخدموا بالانترفاس هذه اللي لتحت هنا، راكم تشوفوها ليك جوست اون با. دونك تخير الاردوينو تاعك منا، هذا اللي يحب يخدم فيزيوال ولا اللي يحب يخدم بلي كوموند، تعبز كونترول شيفت بي تخرج لك وين طابي لي كوموند فيزيوال ستوديو كود، تكتب اردوينو يخرج لك كامل لي كوموند اللي ديسپونيبل في الاردوينو. دونك تقدر دير بورد كونفيغ هنايا، نخيرو بورد كونفيغ وتخير لا كارت اللي حاب تخدم بها، اونو باغ اكزومبل. نعاودو نغلقوها، تشوفو ديجا غير خيرت اونو او ديجا فتح واحد لي فيشي تاع في اس كود، وحده اسمها arduino.json و دوزيام سي بلس بلس بروبريتي. دونك كي تفتحو اردوينو هنا ديجا تلقى فيها النون تاع لا كارت تاع الاردوينو تاعك، وهذه تاع سي بلس بلس فيها راح يريكيبيري كالكو فيشي وينك منصالي الاردوينو تاعك. فوالا، دونك هنايا فهادي في سي بلس بلس تخص عفسه نزيدوها توجور. بون ايطاب شي سونطا مي توالفها مع الوقت. دونك نديرو ديفاينز، ديجا غير تكتب دي تجيك ديفاينز، دير اوكي، تفتح لي كيمي وتكتب يو اس بي كود. دونك ان شاء الله يريكليو هاد البروبليم، يولو غير تكري غير نفتح في جيسون وحدها تجي ديفيني هنايا. ان شاء الله في لا ميزاجور الجايه يديروها. فوالا، دونك نزيدوها هادية باسكو لو كان ما نديرهاش ما حش يعقل لي فونكسيون ولا لا كلاس تاع سيريال. دونك هادي نزيدوها دو بريفيرونس هنايا. اوكي، نعاود نخرج. دونك نجي هنايا ديجا نكتب الفويد سيت اب تاعي و الفويد لوب. فوالا، هم ليك. فوالا، قبل ما نبداو نكتبو الكود نعاودو نهبطو لتحتا كيما كنا من قبل. دونك اللي هو مبرونشي اردوينو هنا ديجا يخير البور سيري، يقدر يخيرها منا ولا توجور يطابي بلي كوموند. دونك يدير سيلكت سيريال بورت، زعما باغ اكزومبل كنبرونشي دوز اردوينو تخير امالي فيهم، لا في الكوم 1 ولا في الكوم 2 ولا في الكوم 3. فوالا، هنا تاني لتحتا واش كنت حايب نوريلكم سي كاين هدايا يقولوا الانتيليسنس.
دونك هاو يشارجي يريح ابيبري واحد 3 4 مينوت باش يشارجي. دونك انا جو بريفير ننساه اشاك فوا نفتح بروجي خليه يشارجي ونعاود نولي الفي اس كود. دونك واش يدير هذا الانتيليسنس؟ باغ اكزومبل نتا دوك تجي تكتب باغ اكزومبل حايب دير بروغرام كلينيوتي لك تكتب بين ديجا غير تكتب بين هو يقول لك كاين بين مود وهذيك بين مود واش فيها واش دير اكسيتيرا. دونك نستناوه خير باسكو هو الصح كاع تاعي هو اللي حيعاوني في الخدمه كامل. نستناو هاد الابديتينغ انتيليسنس هادي تروح. دونك فوالا راحت هذيك تاع الانتيليسنس تما تشارج على الانتيليسنس تاعي نقدر نبدا نخدم. باغ اكزومبل قلت لكم انا حايبين نكلينيوتي وين لاد ونافيشيو في المونيتور سيري ولا لا لاد شاعله ولا طافيه. دونك شوفوا كي نكتب بين كتبت بي اي برك خرجت لي بين مود يعطي لي كاع لي زانفورماسيون تاعها واش من بيبليوتيك راهي ديفيني هاد لا فونكسيون واش تاخذ اون ارغيومون لا بين المود. فوالا دونك ندير اوكي واحد يكمل يكتبها بين باغ اكزومبل نقول لا بين 3. هنا نقول له باغ اكزومبل اوتبوت ديجا ميم اوتبوت هاوليك يعرفها ويقول لك ميم اوتبوت وشنو اون فري اوتبوت هايليك سي 1 او كتب لك 0 اكس معناتها هكزاديسيمال و 1. دونك هنا اللي ما حبش تكتب 1 سي جوست ثاني. دونك هذيك اوتبوت سي جوست 1 نيميرو 1. فوالا ومن بعد نونسيو الكومونيكاسيون سيري. دونك نكتبو سيريال او طالي لا كلاس سيريال قالك وين راهي ديكلاري في usb api.h. دونك ندير اوكي. شوفوا كي نعبس بوين او طالي لي ميثود تاع لا كلاس كامل هايليك باغ اكزومبل بيجين نعبز على بيجين ونمدلو هنا لا فيتاس تاع نعطيلو البود ريت اللي حايب نخدم به. دونك هايليك 115200. فوالا نجي لتحتا هنا تاني كنوري لكم استيس صغيره. دونك احنا عبالنا بليك حنكتبو شغل ديجيتال رايت من بعد ديلاي ديجيتال رايت واحده اخرى باش نطفيو. دونك كيش نقدروا نديرو نقدر ندير كاريمون ندير بالكورسور تاعي هكذا ندير دو نريح معبز على كنترول. فوالا نشد كنترول ونكليكي هنا راك تشوفوا لو عندي دو كورسور هنايا ونكتب ديجيتال هايليك ديجيتال رايت وطاها اللي تحتها يقول لك ثاني فيها بين شتو كي كتب ديجيتال رايت جات دو فوا دونك 3. ندير هاي او هاي ثاني كيعرفها. فوالا وندير ديلاي باغ اكزومبل 1 سكوند ونديرو سيريال برينت. فوالا و باغ اكزومبل نقولو هنا لاد اون. دونك بلا ما نكتب دو فوا هنا برك نريكتيفي هاد لي دو. دونك هنا عندي لو وهنا نقولو لاد اوف. هادي هي ستين تكنيك. بون كاين بليزيور تكنيك تقدروا تخربوا هنايا. كاين هادي كوبي لاين كنت قادر نستعمل كوبي لاين تانيت يعني نسيليكسيوني هادي وندير كوبي لاين داون عندها ماما راكورسي. شوفوا كي نديرها دونك يكوبي هذاك البلوك كامل لتحت. كاين بليزيور استيس تقدروا تخدموا بهم. هذه هي الفايده تاع فيجوال ستوديو كود. دونك هاي اللي كان كتبت الكود تاعي. اون فوا كتبت الكود تاعي كاش نقدر نتيليفرسيه. دونك قلنا نخيرو قبل البور وين نبرونشي على اردوينو. هنا انا مانيش برونشي على اردوينو ودير هنايا ابلود هذا ما كان. دونك تيليفرسي بدا يتيليفرسي باغ نسيو نكومبيليوه ديجا باش نوري لكم كيفاش كومون سا سباس. هاي ليك شي كومبيلي تخرج لكم هادي تاع الاردوينو هادي كاع نعرفوها. فوالا وي كومبيلي دونك كيما سوا كيما في الاردوينو تخرج لك هذيك الكتيبه من تحت يقول لك ثاني شحال لا ميموار شحال الكلام لا ميموار بروغرام وشحال الكلام لا رام. فوالا وكمل لا كومبيلاسيون. كاين عفسه ثاني حبيت نوريها لكم في فيجوال ستوديو كود. دونك عفسه اللي عجبتني انا كامل. باغ اكزومبل نجي هنا اللايبراري ماناجر زعما راني حايب نخدم ب LCD. دونك LCD كنعرفوها كاع نخدمو بلا بيبليوتيك هذيك ليكيد كريستال. دونك نورمال نلقاها انستالي عندي. فوالا هاي ليك راني ما انستاليها هذه اللي نخدمو بها كامل. ندير include library دونك او دخل لي لا بيبليوتيك هذيك. دونك نشفاو بلي كنا نديرو LCD begin
فوالا دونك ديكلاريو قبل لا كلاس الفوقا ما نديرو سي دي بيجين. بون واش حبيت نوريلكم انا سي هاد لوبسيون كليك ضربة على كري ليكيت كريستال بعد دير جو تو ديفينيشن. دونك يديك لا بيبليوتيك تاع ليكيت كريستال. دونك يوري لك كاع واش فيها لي ميثود كامل، يعطيك ميم كاين ميم دي كومونتير. فوالا دونك فيها كلش. دونك ماشي غير هنا البوان ا سي الهيدر فايل تاعها، نقدروا نروحو ميم ل سي بلس بلس. فوالا دونك هاي ليك يوري لك كاع لي ميثود. نورمالمون يعطيك ميم لي كومونتير هادي واش دير هادي واش دير. فوالا دونك هذا اللي يحب يروح ديب ثم يفهم لي بيبليوتيك واش راهم يديروا. دي فوا تسحق ميم تموديفي. انا جوستومون فاش عجبني هنا استعملت خطره البيبليوتيك تاع الMPI 6050 لاكسيليرومتر. انا سحقيت نجبد غير هذاك البيبليوتيك كانت مكتوبه دونك تمد لي لي زونغل، وانا سحقيت نجبد لي زاكسيليراسيون و لي فيتاس انغولار تاع الMPI هذاك بروت. فوالا دونك رحت لا بيبليوتيك وموديفيتها كاريمون ولات تمدلي واش نسحق انا. دونك هذه هي لا بويسونس تاع فيجوال ستوديو كود. شتو كشي يعاونكم في الكتيبه، تقدر تاكسيدي لي بيبليوتيك لي تيليشارجيتهم تموديفيهم. بون فيه بزاف عفايس شباب تانيت. فوالا دونك شباب على لاردوينو. فوا يعطيك نومبر دو لين منا كي يكون عندك ان كود طويل تقدر منها تحوس تروح لا لين راك حايبها. فوالا دونك ان شاء الله تكون عجبتكم فيديو هادي. تقدروا تزيدوا تلقاو تاني هادي سي جوست اون انتروداكسيون. تقدروا تروحوا تاني سير انترنت تكتبوا فيجوال ستوديو كود اردوينو، تزيدوا تلقاو دي فيديو يفهموا اكثر مني يعطوك بلوس دو ديتاي. وان شاء الله تكون فادتكم هذا الفيديو، ونبقاو على خير على بروشين فيديو ان شاء الله.